أجبت باسمك يا رباه داعيا وطالبا عفوا في جوجا لياليا وسائلا منك مغفرة تجلو الذنوب وتمحو ما كان باقيا تقيل الذنوب لا تقنط من بها على نفسه بات مسرفا وطاغيا دعوتك دعوة من لا يرجو سواك ولا يرضى بغيرك هاديا يناجيك في دجى الليل راغبا وراهبا يخاف القبر والزبانيا نزولا إلى الدنيا تنادي قائلا ألا من طالب وسائل وداعيا وأنت الذي لم تزل تمن على العصاة وتعفو بحلم ضافيا إليك ربي إليك ربي عهدت كل مخاوفي أنت الوكيل وأنت أنت الكافيا ومنك ربي رجوت جل رغائبي أنت الكريم وأنت أنت رجائيا.